غير تسنى انا جاية. بالحق راهم قالوا قالك اللي تولد عمرها تفرو. يا لطيف. اختي سمر، اختي سمر، اختي سمر ماتت، ماتت اختي سمر، ما بقيتش غنشوفها. ماتت اختي سمر، ماتت، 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 ماتت. ما تقولوش ليا ماتت اختي. علاش تخبيو عليا؟ علاش تخبيو عليا بحال الاخبار؟ اختي ماتت، ماتت. اختي سمر، اختي سمر، اختي سمر ما شافت ما تشوفت. عيطي، عيطي على بابا باش نقدوها، عيطي عليه. زيدي قدامي، زيدي قدامي نشوف اختي، زيدي. شعري، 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 انتفتيني، انتفتيني. واش تهرستي الزغبيه؟ ماما وقيلا تهرست ماما. اما خدت شتت ماما. ماما يا ماما، ماما يا ماما. باينة طلعتي فوق ال potager. ياك كنقول لك عمرك طلعي على شي حاجة عالية. القردة الاخرى، قردة، قردة انتيا. باش تعلمي ليماك هاد المرة تسمعي الهضرة مزيان تبارك الله. علاش ضربتيني يا ماما؟ علاش ضربتيني؟ انا مضروبة مهمتي خلوق. علاش ضربتيني؟ علاش ضربتيني؟ وراسي مهرس. او يا بنتي سمحي لي، انا غير تعصبت شي شوية وصافي. راك عارفه كنت كندير الماسك لوجهي وقلت نرتاح شي شوية، زعما غتعاونوني هاد النهار. ساعة سقت الماسك لا و قمر، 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 مشيتي وخليتيني. على من تصبح ونمسي. سمر ماتت، سمر ماتت، ما تقوليش ليا سمر ماتت، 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 ماتت. ما بغيتوش تحشموا الجنون، ما بغيتوش تحشموا، غيتجمعوا علينا الناس يسحب لهم عندنا الميت. الله ينعل والديكم يا لطيف. عطينا ماما، عطينا ماما، قلبنا باقي مجروح على قطنا سمر ورانا ما صابرينش. عطينا ماما، عطينا. مشى. اديني للطبيبه ماما، اديني، اديني ماما، راني كنموت. اش كتسنى يا ماما؟ راني كنموت وصافي، كنموت، كنموت. عايز جملة مفيدة. صافي بارك عليا من الهضرة من الصباح انتي تنوحي ليا بحال ما شنو عندك. صافي تحتي من فوق ال potager شنو طرا كاع؟ تهرستي؟ الحمد لله ما عندك والو. ايوا المهم نوضي لبسي حوايجك، بدلي حوايجك ويلا نمشيو نديك للطبيب. امشي معاكم ماما، امشي معاكم، الله يعطيك الصحة ماما. غنبقاو نمشيو شي على اختي سمر وراك عارفه الكبده زغبيه وهادشي اللي كاين. امشي معاكم ماما، نمشيو معاك. اجلسوا الارض هادوك البراش، قال لك نمشي معاك من غادي للعرس، راني غنديها غير للطبيب ونجي. ايوا سيرو، نوضي انتي يا قمر، نوضي تلبسي حوايجك تمشي. ماما، ماما، واش نعيط على بابا؟ لا لا وياك تقولها لي، غادي غير تخلعو هو خدام يمكنليش يجي دابا حتى العشية. يلا نوضي زيدي قدامي يا قمر. الموت هي هادي، الموت هي هادي. الله الله. حاسس انك هتوديني في داهية على فكرة. اي والله معاك اختي سمر، الله معاك، الله معاك، ما قدرناش نمشيو معاك، نديرو معاك. الله يشافيك وصافي، الله يجعل سيدي ربي، اللهم امين. صافي اختي قمر، كاع ما ديري في بالك، غتولي مزيان اختي ان شاء الله يا ربي. صافي غير اسكت اخويا عمر، اصلا انت السبب، انت السبب وانت منك كلشي، بسببك طاحت اختي من فوق ال potager وبسببك كيوقعوا الكوارث دائما. والله الا مزيان تبارك الله، ياك انت اللي قلتي نجي نلعبوا في الصالون حتى ماما غضبات ودارت لينا العقوبة. انت حثالة المجتمع وطفلة الحشرة حمار. اسمعي بنتي نوصيك، عندك يسولك الطبيب على السبب الطيوح ديالك وتقولي ليه راه ماما دارت لينا العقوبة وكنت كنشقى وانا نطيح. لا بنتي ما تقوليش ليها هكا. وشنو غنقول ليها ماما؟ واش بغيتيني نكذب؟ راه الكذوب حرام. يا ربي تسمح ليا يا ربي، ربي شافيني يا ربي، شافيني يا ربي. قرب الدخول المدرسي باش ندخل نقرا وانا هي صحيحه وانا ربي مريضه وربي انا راسي عزيز عليا وهاد الطيحه جات واثرت فيا، يا ربي تسمح ليا. تضحكوش ليه؟ صافي بركة من داك الحماق ديالك، ما بغيتي كاع ديري عقلك. اوف. المهم الا سولك الطبيب على السبب الطيوح ديالك قولي ليه ودي ماما كانت كتسيق والما كان في الارض وانا نزلق وانا نطيح، فيها شي باس عادي. صافي يا ماما صافي، واخا الله يسخر. ماما شي وجع جاني في كرشي عاوتاني يا ماما. ما فهمت انا طحت على راسي وعلاش كرشي كضرني تاني يا ماما؟ اوف بنتي على الطبوحيط ديالك اللي ما بغى كاع يسالي، حتى راسك راه ما فيه حتى شي حاجه. انت تشوفي غنمشيو للطبيب ويقول لنا ما عندك باس، انت زدتي اي كرشي اي راسي اي، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. راسي يا ماما. مشى. والله يستر يا سيدي يا ربي، الله يخرجنا من دار العيب بلا عيب. الدخلة الدخلة. السلام عليكم. وعليكم السلام وعليكم السلام. يلا سيري يا بنتي سمر باش يشوفك الطبيب، يلا بنتي. يلا بنتي يلا بنتي طلقي راسك وانبتو نيا ولا. عاب شوية دكتور، مالنا غنطيرو ولا يا؟ ابدا هاد الجيل هذا شحال فيه ديال الهضرة، يا لطيف تاكلو من العينين. والله الا دكتور والله ما كتبتي. يلا بنتي يا سمر ديري. لا لا بنتي سمر ماشي لا صافي حلو. مشى. ولا اني مش طبة هادي، حلي فمك ما ديري لا على او يا لطيف عصبتيني. صباح لله. سمعي الهضرة سمر، ديري اللي قال لك الطبيب، بركة ما تقصحي راسك. ألا لا ألا لا، هنيني هنيني خليني مني ليها. يا لطيف واش انا قلت لك هضري، خليني ندير خدمتي خليني ندير خدمتي، انا راني الدكتور المفضل، واش فهمتيها؟ ويلي بالا الدكتور قال لك انا الدكتور المفضي، ايوا راك مفضي نيت، تبقي الستر الله يغصبك. نعم لالا اش قلتي؟ ما سمعت والو، راه السمع عندي شي شوية ثقيل. عاودي عاودي اش قلتي؟ يا ربي نكون كنحلم. لا لا دكتور ما قلت والو، قلت الله يرحم من قراك، زعما تبارك الله عليك دكتور ذو كفاءة عالية. بارك الله فيك يا لالا، والدينا ووالديك. يلا وخليني ندير خدمتي وسكتي صافي. خلينا يا بنتي يا سمر، قلنا ديري ايوا بارك دكتور، راه طاحوا عليا الحلاقة من الصبح تا ديري ديري او، واش انا جيت نداوى ولا جيت نقرا؟ ا او اي ا او. يا بنتي نوضي تقعدي نوضي تقعدي، ما عندك حتى حاجة. صحيحه فصيحة، غبي شوية ديال التصارى ولسانك شي شوية طويل، ايوا هادشي اللي كاين، نوضي تقعدي. ياك لاباس دكتور، ياك ما بنتي عندها شي حاجة، راه طاحت من فوق ال potager. لا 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 ما عندها والو ما عندها والو، غير شوية ديال التصارى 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 الشريفة. نوصيك عضي وضربي قرصي، ما تحنيش في هاد الجيل، راه طالع وج، سمعتيني؟ والمهم انا كتب لها واحد الجريدة ديال الدواء، شريها ليها وان شاء الله تقولي بخير وعلى خير. ايوا عاد قلت يا دكتور ما خصها لا دواء لا والو، ما فهمت شي حاجة انا، وقلت لك كتب لها جريدة، الله يودي. ايه ما عندها والو، ولكن الدواء ضروري منه، الدواء ضروري باش نمشيو الحركة وفرماسيانات يخدموا وكل شيء يخدم، ولا لا؟ هي دكتور عندك الصح.